بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. حسبنا الله ونعم الوكيل. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. لا إله إلا الله. سبحان الله. صلى الله على النبي الأمي الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إن الله على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت. اللهم صل على محمد. أستغفر الله. سبحانه وتبارك الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم أذهب عنا الهم والحزن. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من البخل وأعوذ بك من أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات فتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله.
يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك حسبنا الله ونعم الوكيل رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين لا إله إلا الله سبحان الله صلى الله على النبي الأمي الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له إن الله على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت اللهم صل على محمد أستغفر الله سبحانه وتبارك الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم أذهب عنا الهم والحزن اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم إني أعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من البخل وأعوذ بك من أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات فتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات فتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات
وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.